الشباب، دابا جينا عند خت بيتشو، الحمد لله دخلتنا، ولكن بانت لينا مردة شويه. هذاك الشيء اللي بغينا، كلشي مزيان. اول حاجه، اول حاجة غتهبط هذوك المكافش. مرحبا مرحبا. حيتاش الناس اللي جايين كيبغيو يطلبوا السماحه. مرحبا. كيحترموا راسهم. ولكن ثاني حاجه. ثاني حاجه، اقسم بالله، ثاني حاجة علاش انا دخلتكم، ما على قبلك، ما على قبل هذا، على قبل خالتي فوزيه، الله يرحم لها الوالدين، حيت استقبلاتنا. ولكن شوفي. وخليني نكمل هضرتي، خليني نكمل هضرتي بلا ما تشعلني، حيت استقبلاتنا وعاملتنا معاملة زوينة وتهلات فينا، الله يرحم لها الوالدين، وكرمتنا. داكشي علاش انا باقا لحد الان مراعيه على وجه امك، على وجه امك ووجه امك هذا. وصافي، هو وياه راه صحاب. ولكن رابع حاجة اللي غنقول لك انا، حاولي تدوي معايا بالاداب. هاد الهضرة دي ما كتصلحش معايا. انت كتستفز. لا والله. اقسم بالله اسماعيل. ال vase شاريه 800 درهم. اقسم بالله اسماعيل اذا هاد ال vase نشخشخولك على راسك، راه ما تبقاش تستفزني. انا قدام هاد الناس كنشهدهم عليك، ما والله تبقاش ما تستفزني. كنستفزك. كنحترمك، احترمني كيما كنحترمك. ولاو الناس في les commentaires كيقليو عليا الحياة بسببك انت. انا كنقول لك، انا كنقول لك، انا ديك الهضرة كاملة صحاب فيسبوك ما عنديش انت معاها. صاحبي وانا كنحترمك. ما كتحترم حتى شي واحد انت. الدراري، جبت لكم واحد الشركة اللي كبيرة ديال بصح ودوليه، اللي هو ميلبيت. غتدخلوا لها، غتسجلوا ب code promo ديالي اللي هو بوكسا. اللي زوين في هادشي، غادي تربحوا مكافحات بيشيلوا 50% على الايداع الاول، يعني اول ايداع غتحط 100 درهم وغادي تحصل على 450 درهم اضافيه. وبعد هاد الطريقة هادي غتفتح لك بزاف ديال des فرص استمتاع واستفادة ثم المباريات ميلبيت، وتصبح المباريات والمشاهدات اكثر اشهاره. الشباب، ميلبيت اللي شركة كبيرة ودوليه ديال بصح، كلشي يدخل، code promo ديالي غتلقاوه في commentaire، غنحط لكم link. الشباب، فاش كتسناو؟ شركة راه كبيرة هادي، ميلبيت من احسن الشركات كاينين حاليا في المغرب. انا بكل بساطة خاص الناس يفهموا هذه القضيه، انا ما بغيتش خويا يبقى معاشر معاكم. علاش؟ شنو السبب؟ انا نعرف دابا السبب شنو. السبب انا غنقول لك. مرحبا مرحبا، لا راسي. السبب البساله والبصاره مع الدريات، هذه اول حاجه. ورا خوك اللي باغي. ثاني حاجه، الدري حنا باغي اقسم. دابا الغوات بزاف، لا حاولي. حيت انا مفقوسه، وانا ملي كنتفقس من جهة خصني شنو؟ نهضر بحال ما هكا. اول حاجه، الدري خاصو يجلس شويه، خاصو يديها في حياته ويديها شوية في صحته ويديها في نفسيته. شو خرج من الساز؟ وديها في راسك. واخويا هذاك، انا باغي خويا، باغي نشوفو انا في احسن حله. الحمد لله ضحكتي، اخيرا ضحكات الشاب. والله هاي الضحكة ديال الناس اللي كتشوفك تخزز من الضحكة ديالها، ضحكي. المهم ديالك هاي غتجمع. بسبابك دري، بسبابك صيفطناه لمراكش عند جدو، بسبابك. وخليك ضحكه دابا، المهم. يرحم لك الوالدين. وهو قال لنا انا دارنا ما كيكسيوني ما كيصبطوني، ابوك مسكين، والله الا ولي. لا، هذيك الدار. شوف، نقول لك واحد الحاجه، راه نتوما اللي دسرتوه، تا ولا كيهرب من الدار ولا يخلي دارهم ويجي عند وجدان. راه هو اصلا شحال هادي هو ضيع. ضيع. دابا راه هذا هو المشكل، هو ان بسببك هو ضيع، بسببك انت هو كيبقى ضيع. اللي جابوا لي انا. راسو تنفخ لي بالبرد. هو اللي جاب. خرج عليا، خرج، تبقى تكركر غنخرجك. ما كتصحب راسك هنا في المسرح. والله. دري كاع النهار وضيع، ها هو في مراكش، ها هو في الرباط، ها هو في اكادير، ها هو في اكدز، ها هو جا من الصحراء.